في السنوات الأخيرة ازدادت حالات التهابات الصدر بين الأطفال لتصبح من أكثر المشكلات الصحية شيوعاً في أوساطهم. طبياً تعرف هذه الحالات بالتهاب الرئة، وهي عدوى تصيب الرئتين وتكون ناتجة في الغالب عن فيروسات وأحياناً بكتيريا أو فطريات، خصوصاً لدى الأطفال ضعيفي المناعة. أعراض المرض تبدأ عادة بارتفاع في درجة الحرارة وسعال قد يكون مصحوباً ببلغم وصعوبة في التنفس إلى جانب الإرهاق وفقدان الشهية. أسباب ميكروبية يعني دائما تكون عبارة عن فيروس، عن بكتيريا، عن فطريات، لكن فطريات نادرة وهي التي يعني تصيب الأطفال الذي عندهم نقص في المناعة مثل سوء التغذية أو مرض سرطاني أو شيء فتكون مناعة ضعيفة فتسيطر الفطريات. أعراض هذا المرض في عنده أعراض رئيسية. أول عرض نحن نميزه بالذات الأطباء هو السعال. الطفل يسعل لمدة فترة طويلة، ضروري أبو الطفل هذا يعرف إنه هذا الطفل مريض، ضروري بيسعف هذا الطفل. ثاني شيء الحمى، دائما يأتي مع السعال حمى أو ألم في الصدر أو صعوبة في التنفس. صعوبة في التنفس تختلف كثير، يعني مثلا يكون تنفس سريع، هذه درجة من الدرجات. يمكن يكون تنفس مع تحرك أرنبة الأنف، تلاقي الطفل نشعر إنه هذا الطفل في عنده التهاب في الصدر، أو إنه في إزرقاق عند هذا الطفل في الشفايف فهذه هي الأعراض الرئيسية. وفي بعض الحالات المتقدمة قد يظهر ألم في الصدر أو صفير أثناء التنفس، وأحيانا يتحول لون الشفاة إلى الأزرق بسبب نقص الأكسجين. العدوى ليست السبب الوحيد، فاستنشاق الملوثات كدخان السجائر وسوء التغذية وحتى الأمراض المزمنة يمكن أن تضعف مناعة الطفل وتجعله عرضة للإصابة. أما الوقاية من هذا المرض فتبدأ من المنزل عبر تطعيمات منتظمة وغذاء صحي ونظافة يومية وبيئة جيدة التهوية، فيما تبقى الرضاعة الطبيعية أحد أهم عوامل تقوية المناعة لدى الأطفال. وقاية هذا المرض هو التطعيم دائما، لأنه في عندنا تطعيم من الإنفلونزا وكذلك تطعيم من البكتيريا، وكذلك إلى جانب التطعيم يمكن يأخذ هذا الطفل سوائل. دائما السوائل لا تخلي الطفل في حالة جفاف، وكذلك عزل هذا الطفل في حالة انتشار هذا المرض. ضروري عزل هذا الطفل. طفل مصاب بالتهاب بالرئة مش يعني معناته إنه يروح المدرسة، لا، يجلس في البيت فترة راحة 3 أيام 4 أيام عشان ما يعديش أصحابه، لأنه ينتقل هذا المرض عن طريق الرداد. يعني طفل عن طريق الرداد، واحد مريض وطفل سليم فعطس أو خرج رداد إلى أنف هذا الطفل أو فمه أو استنشق هذا الطفل فيصاب الطفل، فيستوي الطفل من طفل سليم إلى طفل، فتذهب البكتيريا أو الفيروس إلى الحويصلات الموجودة في الرئة. الحويصلات هذه الموجودة في الرئة عملها تبادل الأكسجين، يعني تأخذ وتوزعه إلى جميع الغازات في الجسم، توصله إلى القلب، توصله إلى أعضاء الجسم كامل. فعندما تمتلئ هذه الحويصلات في سائل لزج أو قيح أو مخاط فيقل مفعول تبادل إلى الجسم ويقل الأكسجين، فتلاقي الطفل دائما سريع في التنفس. فعلاج هذا الطفل دائما نحن نعطي لهذا الطفل سوائل ونعطيه مضادات حيوية خاصة إلى جانب راحة. والآن نجي نعرف إيش الاختلاف بين الطفل أقل من 6 أشهر وما فوق 6 أشهر. دائما الطفل الذي أقل من 6 أشهر يكون عنده دائما ارتجاع، أغلب الأطفال فيرتجع هذا الارتجاع من المعدة فيذهب إلى البلعوم ويرجع إلى المسلك حق القصبة الهوائية، فيكون أكثر عرضة من الأطفال الذين هم أكثر من 6 أشهر. فهذا مرض يعني منتشر بشكل كبير بين الأطفال، لكن علاجه يحتاج من الأب إسعاف الطفل لأن العلاج بسيط، وبالذات لما يوصل في الحالات الأولية قبل ما يكون المرض في شكل خطير ودقيق. التهابات الصدر يمكن علاجها بسهولة إذا تم اكتشافها مبكرا، فالتشخيص المبكر والعلاج السريع هما مفتاح الشفاء.